دقيقة برك. البحر اليوم حاضر في العرضة، الله يبارك، كلش حوت و même البوراك. بوراك راني حطيت الزيت تاعي راهي سخنت لي، هنا راني رايحة نبدا نقلي فيه البوراك. لهنايا راني درت البوراك كروفيت بلا بيشاميل. البوراك تاعي كيفاش درتو؟ درت la crevette bien sûr، بعد ما نقيتها درت لها شوية تاع البصل، شوية تاع المعدنوس، شوية تاع فلفل الكحل، شوية تاع كمون. كيما على بالكم الحوت كاع لازم ديروا له شوية تاع الكمون. و la béchamel درت لها الحليب، الفارينه bien sûr، الزبده، ودرت لها ال fromage، ومن بعد خلطتهم كاع كيف كيف وروليت الحبات تاع البوراك تاعي. وهنايا كيف كيف راهي عندي la soupe de poisson تاعي رايحة نوجدها في les assiettes. كيما la soupe de poisson تاعي درتها، اسمحوا لي برك، هنايا نقلي، راني شوية retard. نقلبهم، الزيت راهي سخنت لي شوية زيادة mais c'est pas grave. دليلة راهي تحكي على البوراك ومن لهيه راني نشوف la soupe، soupe au poisson باين. قلت لكم la soupe de poisson تاعي c'est bon، هنايا راهي سخنت، راني حطيتها تسخن باش نبدا نحطها في les bols. كيما la soupe de poisson درت لها ال merlan. هي la soupe de poisson normalement تجيب بال rascasse، mais انا درتها بال merlan ودرتها بالماء تاع الريسان تاع الكروفيت. بعد ما نقيتها غليتهم وهذاك الماء مرقت به la soupe de poisson تاعي. ان شاء الله تعجبهم ضيافي. Voilà، انا دوك نبدا نكمل نحط البوراك تاعي ونوجد la table تاعي ونستنى ضيافي bien sûr.